بما ان بقى الزيتون غالي ومش ناوي يرخص، والليمون الغلبان ده ما اثرش معانا في حاجه، فانا قلت بقى اعمل شويه مخلل كده بالليمون، هناكله في دقيقه واحده. تعالوا بقى معانا اقول لكم عملنا العظمه دي ازاي. اول حاجه جبنا نص كيلو من الليمون الاصفر يا بنات عشان يبقى منور كده معانا، سلقته من دقيقتين لثلاث دقايق، ما تهرهوش يا بنات. ونزلت وبردته وخليته على جنب. جبت الكبه بقى، نزلت بربع كيلو من الفلفل بقى الحامي، على فلفلايه رومي اللي هي الحمراء، يعني عايزينه مش حامي قوي حطوا ايه رومي معاهم. انا حطيت فلفلايه من الفلفل الحلو الاحمر، والباقي كان حامي. اديته ضرب عن طريق النبضات شويه بس يا دوبك ايه يتكسر معايا، ونزلت بثلاث فصوص توم وبرده اديته ضربتين بس يا بنات. وبعد كده نزلت بنص كيلو الليمون اللي انا سلقته، ونزلت بمعلقه ونص كبار من الملح، ونزلت بمعلقه كبيره من السكر، ومعلقه صغيره من حبه البركه، ومعلقتين كبار من العصفر، ونزلت بحزمه من الكرفس. بس كده. وبرده اضربه عن طريق يعني ضرب النبضات كده يا بنات، يعني ايه ما تخلوش يتضرب مستمر. بصوا انا عايزاه كده مقطع بالشكل ده. انا كده المخلل بتاعي خلص، هتاكلوا احلى مخلل. بس في خطوة تاني بقى، اضافة بتخليه مسكر جدا، وهي انا بشرت هنا جزرتين صغيرين او جزرية كبيرة، اقلبهم بقى كده حلو كله في بعضه، وافضي بقى في برطمان بس يكون ازاز يا بنات، وانزل بقى على الوش بشوية زيت زيتون، ولو مش موجود عندك زيت زيتون استخدمي الزيت العادي، وهتاكلي احلى مخلل في دقيقة واحدة. عاوزة اقول لكم تحفة وريحته خطيرة. شايفين شكله عامل ازاي؟ ده بقى يتحط جنب الطواجن، جنب الملوخية. هاتي بقى لقمة عيش ودوقي بقى الجمال ده. عاوزة اقول لكم ان انتوا هتدمنوه، خطير يا بنات. اعملوه يا بنات هيعجبكم جدا. وكده يبقى الفيديو بتاعنا خلص، وبألف هنا.